الحاجات دي مش مطابخ المونيا. امال دي ايه؟ امال دي ايه؟ ده الشغل يا جماعه اللي احنا بنقول عليه ايه؟ ضمانه 10 سنين. هو يا عم بالراحه بالراحه عشان ما تتكسرش. قرب. دي طالعه فوق المطبخ. يلا خش خش. واحده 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 يا ياسر. واحده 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 واحده. اصبر اصبر. واحده واحده. هات سنه كده عشان العربيه تطلع عليها. يلا يلا. ها يلا تعالى يلا خش يا عم ياسر. خش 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 خش. بس يا وزير، اللي طلعت على المطبخ دي ايه؟ رقم واحد في مصر. اللي طلعت على المطبخ دي ايه؟ رقم واحد في مصر بالظبط. العربيه يا باشا اهي. وده الشغل بتاعنا اللي بنقول عنه ضمان 10 سنين. طيب هننزل دلوقتي العربيه وهنشوف القصه دي برضو. انزل واحده واحده يا ياسر. يلا انزل واحده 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 واحده. يلا ها على مهلك. يلا ها على مهلك. يلا انزل انزل انزل. ده يا جماعه الشغل اللي احنا بنتكلم عنه. الشغل ده بفضل الله يعيش 1000 سنه.